بونجور اتوس، اهلا وسهلا فيكم بدرس جديد على قناة سيلينغو. بدرسنا اليوم من اهم التعابير باللغة الفرنسية رح ناخذ الاكسبرسيون فرونسي utile avec dire avec le verbe dire اللي هو الفعل يقول. كتير في احيانا تعابير بنستخدمها مع الفعل يقول وبكل معنى احيانا شوي مختلف عن معناتها الحرفي. بهذا الدرس رح نتعرف على اهم هاي التعابير. اذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس لحتى يوصلكم اشعارات بالفيديوهات اول ما ينزلوا. وهلا خلينا نبتدي أن نتعرف على الإكسبرسيون utile avec dire. نستخدم الفعل dire اللي هو يقول بصياغة وتركيب مجموعة من التعابير منها ça te dit, ça te dit, cela dit, cela dit, il n'y a pas à dire, il n'y a pas à dire, il n'y a rien à dire, il n'y a rien à dire, laisse-le dire, laisse-le dire, en dit long, vouloir dire, bien dit, trouver à redire, dire ces quatre variétés à quelqu'un, dire ces quatre variétés à quelqu'un. هدول هن التعبير اللي رح ناخدهم اليوم، رح نتعرف عليهم بالتفصيل والمعنى المقصود منهم وقت نستخدمهم. بداية حنبتدي مع أول إكسبرسيون اللي هو ça te dit. ça te dit بيجي معناتها هل تريد أن، يعني مثل مثلا أحيانا واحد بده يحكي لشخص تاني إنه بدك تعمل هيك أو بدك تساوي هيك فبنقول ça te dit. مثال عليها ça te dit d'aller au resto ce soir. ça te dit d'aller au resto ce soir. فهم بتجي بمعنى هل تريد الذهاب إلى مطعم الليلة أو إلى المطعم الليلة. فسا te dit بمعنى هذا الشي بيعجبك أو هذا الشي بيناسبك أو أنت بدك أو هل تريد. فنستخدم ça te dit. الإكسبرسيون الثانية اللي نستخدم معه الفيرب dire واللي هو cela dit. cela dit بيجي بمعنى هذا يعني. مثال عليها cela dit allons au cours de sujet. cela dit allons au cours de sujet. هذا يعني دعونا ندخل أو نصل إلى صلب الموضوع أو إلى لب الموضوع. هي دائما أغلب الأوقات مثلا بيكون في حديث أو في شخص عم يحكي أو عدة أشخاص مثل بدنا نعمل نهاية للحديث أو نلخص الحديث إنه مثل بمعنى أوكي يعني هذا الشيء بيدل أو هذا الشيء بيعني إنه لازم نوصل للب الموضوع. فبنستخدم السلة أغلب الأوقات ببداية الجملة بيكون في عنا حوار وإحنا نوصل للزبدة تبعيته أو لنهاية الموضوع. فالسلة دي بتجي بمعنى هذا يعني. الإكسبرسيون الثالث واللي هو il n'y a pas à dire. il n'y a pas à dire بمعنى لا يوجد ما يقال. نستخدم هذا التعبير لحتى نقول انه شيء ما عليه جدال، يعني ما فينا نتجادل فيه، الامر واضح وضوح الشمس، ما فينا ننكره. مثال عليها il n'y a pas à dire la France est une magnifique pays. il n'y a pas à dire la France est une magnifique pays. لا يوجد ما يقال إن فرنسا بلد رائع، بمعنى أنه ما فينا ننكر هذا الموضوع أو ما في جدل عليه أنه فرنسا هي بلد رائع. فإل n'y a pas à dire بمعنى لا يوجد ما يقال أو لا يمكن إنكار هذا أو أنه يكون في رأيين بهذا الموضوع أو أي جدل. نفس المعنى بتيجي عنا كمان il n'y a rien à dire. il n'y a rien à dire بمعنى كمان لا يوجد ما يقال. مثال عليها franchement il n'y a rien à dire chapeau bas. franchement il n'y a rien à dire chapeau bas. بصراحة ليس هناك ما يقال أرفع لك القبعة. مثل نحن عم نمدح شخص ما أو عم نقول اللي عامله شغلة كتير منيحة بنقول يعني مثل نحن بالعامية بنقول ما عليه غبار أو هالحكي ما عليه غبار مثلا. فبمعنى أنه ما بنقدر ننكره أو ما بنقدر نقول عكسه. فنستخدم il n'y a rien à dire و il n'y a pas à dire بمعنى لا يوجد ما يقال أو بمعنى أنه هذا الشيء واضح لا يمكن إنكاره. الإكسبرسيون الخامس واللي هو laisse le dire. laisse le dire تجي بمعنى دعه يقول ما يشاء. بيستخدم هذا التعبير لإخبار الشخص بتجاهل تعليقات الآخرين، يعني مثل إحنا بالعامية نقول اتركه يقول اللي بده إياه، يعني شو رح يطلع منه. فlaisse le dire هي نفس المعنى تبع اتركه يقول شو ما بده. مثال عليها laisse le dire ça ne changera rien. laisse le dire ça ne changera rien. دعه يقول ما يشاء هذا لن يغير أي شيء، مثل بمعنى اتركه يعني احكي اللي بده إياه. laisse le dire. الإكسبرسيون السادس واللي هو on dit long. on dit long بيجي بمعنى اللي بيحكي اللي يقول الكثير، بمعنى إنه هذا التعبير الكشف عن الكثير من الأشياء أو التفاصيل حول شخص ما أو شيء ما.
حناخد مثال عليها لحتى نوضح الفكرة. Ta manière de parler en dit long sur ta personnalité. Ta manière de parler en dit long sur ta personnalité. طريقتك في التحدث تقول الكثير عن شخصيتك. بمعنى en dit long بمعنى أنه بتوصف الكثير، بتعطي تفاصيل كتير، بتشرح كتير. فطريقتك بالحكي ta manière de parler en dit long تقول الكثير sur ta personnalité عن شخصيتك، بتشرح تفاصيل شخصيتك، بتوصف شخصيتك. فهون استخدمنا on dit long. بدي نوه لنقطة كتير مهمة، أنه هدول الجمل كلياتهم والتراكيب ومعانيهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سلينجو، وركزوا كتير فيهم منيح لأنه كمان بصندوق الوصف حطيت لكم رابط للتمارين، فمشان بعد ما تخلصوا الدرس تروحوا تتابعوا التمارين وتحلوهم وتتأكدوا من حلكم الصحيح لهدول التمارين. أما هلا حننتقل للإكسبرسيون السابع واللي هو vouloir dire. vouloir dire بمعنى يقصد أو يعني. هذا التعبير بيجي بمعنى يقصد، يعني أو يريد أن يقول. مثال عليها واللي كتير بنستخدمه: Qu'est-ce que vous voulez dire? Qu'est-ce que vous voulez dire؟ ماذا تريد أن تقول أو ماذا تقصد بحكيك أو ماذا تعني. Qu'est-ce que vous voulez dire؟ يمكن شخص بيحكي شيء قدامنا ونحن بدنا نقول له طب أوكي يعني بس شو قصدك من حكيك؟ فنقول له Qu'est-ce que vous voulez dire؟ الإكسبرسيون الثامن واللي هو bien dit. bien dit بمعنى أحسنت القول، مثل أنك توافق شخص على حكيه، فبنستخدمه لإظهار إنه نحن بنتفق مع ما قيل للتوفيق. شخص بيحكي قدامنا جملة وبنقول له أوكي أنا موافق معك أو أنت حكيك صح أو تمام حكيك، فبنقول له bien dit. مثال عليها: bien dit je suis tellement d'accord avec toi. bien dit je suis tellement d'accord avec toi بمعنى أحسنت القول، أنا أتفق معك تماما. فبيان دي نستخدمها لحتى نوافق حكي شخص ما، إنه أنا موافق على حكيك أو أنا مع حكيك أو اللي قلته أنت كتير منيح. الإكسبرسيون التاسع واللي هو trouver à redire. trouver à redire. trouver à redire تجي معناتها إيجاد شيء للنقد، يعني بمعنى إنه ننقد شخص ما، critiquer. فهذا يعني إنه نبحث، إنه هذا يعني إنه الشخص يبحث عن خطأ وبيوجد شيء كي ينتقده. فتrouver à redire بمعنى إيجاد شيء للنقد. مثال عليها: Quand son père vient chez lui, il trouve toujours quelque chose à redire. Quand son père vient chez lui, il trouve toujours quelque chose à redire. عندما يأتي والده إلى منزله يعني لزيارته يجد دائما شيئا ينتقده، يعني بمعنى بينكش له شي شغلة وبيطلع له إياه وبيقول له الشغلة لا مو منيحة أو شي وبينتقده فيها، بمعنى critiquer ينتقد. trouver à redire. إكسبرسيون العاشر واللي هو السكوندي. السكوندي بمعنى حسب ما يقوله الناس، فهي العبارة بتستخدم لحتى نقول إيه مثل ما بيقولوا العالم، أو مثل بمعنى مثل ما نحن نقول لك سمعت العالم عم بيقولوا كتير هيك. حناخد مثال عليها لنوضح الفكرة. السكوندي ce film est super, tu veux y aller le regarder. السكوندي ce film est super, tu veux y aller le regarder. حسب ما يقولون الناس أو حسب ما يقولون أن هذا الفيلم رائع، هل تريد الذهاب لمشاهدته؟ مثل نحن بالعامية بيقول أنه سمعت العالم كتير عم بتقول عنه. فمعنى السكوندي بمعنى سمعت العالم عم بتقول عنه أو حسب ما يقولوا الناس. الإكسبرسيون الأخير واللي هو dire ces quatre variétés. dire ces quatre variétés. dire ces quatre variétés اللي هي بتيجي بمعنى قول السلبيات. المعنى الحرفي لها هي إخباره بحقائقه الأربعة variété. بس هون نحن بنستخدمها لحتى نعبر إنه هذا الشخص بده يخبر شخص ما بكل صفاته السيئة أو الأشياء التي ما بيجرؤ على أو ما تجرأ على إنه يقول له إياها من قبل، يحكي له صفاته السيئة. مثال عليها: Il lui a dit ces quatre variétés et ils ne se sont plus parlé depuis. Il lui a dit ces quatre variétés et ils ne se sont plus parlé depuis. هو أخبره بصفاته السيئة ولم يتحدثا مرة أخرى منذ ذلك الحين. فدير سي كاتر فاريتي تجي معناتها أنه يقول الصفات السيئة للشخص، يعني يحكي عنه بالعاطل فينا نقول، أو بيواجهه بالحقيقة وبيحكي له بس بدون مجاملات وبدون أي تحسين للواقع، فبيحكي له كل شيء سيء أو سلبي عنه. هيك بيكون خلص درسنا لليوم. بتشكركم على المتابعة. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر الجرس، وتعملوا شير للفيديو مع رفقاتكم اللي عم يتعلموا فرنسي وبيحبوا يتعلموا فرنسي ليستفيدوا كمان من هدول الإكسبرسيون.
إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح اتركوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. الجمل اللي أخذناهن اليوم والتعابير كلياتهم موجودين بجدول خاص على موقع سلينجو، رح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف، بالإضافة لرابط التمارين وتصحيح التمارين مشان بعد ما تحضروا الدرس تروحوا تحلوا التمارين وتتأكدوا من حلكم الصحيح لإله. بتمنى لكم دراسة موفقة، وإلى اللقاء بفيديوهات قادمة.